صباح الخير، مساء الخير، أهلا بيكم من أي مكان. انتوا في بودكاست تي توكس. سنة 1938 في شارع زحمة في مدينة دايجو بكوريا، شاب اسمه لي بيونغ شول بيفتح محل صغير قوي بيبيع سمك مجفف ومكرونة ورز وكم سلعة أساسية تانية. المحل صغير بس الحلم اللي في دماغه كبير. فوق الباب في يافطة خشب مكتوب عليها سامسونج، كلمة كورية معناها 3 نجوم. النجوم ال3 بالنسبة له معناها كبير ومشرق ودايم، وده كان هدفه. ليه كان عارف حاجة مهمة قوي: الناس بترجع للمكان اللي بتثق فيه. لو السمك طازة، لو المكرونة نظيفة، لو التوصيل في ميعاده، الزباين هترجع. عشان كده كان بيراجع كل حاجة بنفسه. لو السمك ريحته مش تمام يرجعه، لو الرز جودته قليلة يرفضه. كل زبون كان بيمشي وهو مبسوط. بيقولوا لأصحابهم روحوا لسامسونج. كانوا صادقين، الثقة بقت المنتج الأساسي بتاعه. بعدها الحرب جت على كوريا، الشوارع بقت خطر، القطر بطل يشتغل، الأسعار بتتغير كل يوم، شركات كتير قفلت، بس ليه رفض يستسلم. غير اللي بيبيعه حسب ايه اللي الناس محتاجة أكتر. ساعات كان بيبقى أكل، وساعات قماش أو صابون. لقى طرق جديدة عشان يجيب البضاعة. كان بيشتغل ليل ونهار، وهنا اتعلم حاجة: السرعة أقوى من الحجم. الشركة الصغيرة ممكن تتحرك بسرعة، والتحرك بسرعة ممكن ينقذ حياتك في عالم البيزنس. بعد الحرب كوريا بدأت تتعافى. الناس كانت محتاجة سكر وهدوم وحاجات أساسية كتير. ليه سأل نفسه: ليه أبيع الحاجات دي بس؟ ليه ما صنعهاش؟ بدأ ينتج سكر، وبعدين دخل في صناعة النسيج، يعمل قماش وهدوم. ده كان تغيير كبير. البيع حاجة والتصنيع أصعب بكتير، بس بتصنيع المنتجات قدر يسيطر على الجودة ويسيطر على التكلفة ويخليها أحسن. اتعلم عن المصانع والعمال والجداول الزمنية والتخطيط للمستقبل. في ليلة من الليالي ليه سمع حاجة جديدة في الحي. كان صوت راديو، صوت من بعيد بيتكلم. العائلات بتتجمع عشان تسمع. بعد فترة مش طويلة شخص جاب تلفزيون البيت. الأطفال كانوا بيضحكوا على المسلسلات، والأجداد بيتفرجوا على الأخبار. الحياة كانت بتتغير. ليه شاف المستقبل. الناس هتبقى محتاجة إلكترونيات زي ما هي محتاجة الرز والهدوم. سنة 1969 سامسونج بدأت تصنع إلكترونيات. أول منتجات كانت بسيطة: تلفزيونات أبيض وأسود وراديو وأجهزة منزلية. في الأول كان في أخطاء. بعض التلفزيونات كانت صورتها بهتانة، وبعض الأجزاء كانت بتتبهدل. بس بدل ما يخفوا المشاكل، الفريق كان بيصلحها واحدة واحدة. اتعلموا إنهم يراجعوا كل منتج. حطوا قاعدة: الأفضل إنك توقف خط الإنتاج عن إنك تطلع منتج سيء. ببطء الزباين بدأت تقول منتجات سامسونج بتشتغل كويس. في نهاية الستينات سامسونج ما بقتش مجرد محل، بقت شركة بتؤمن بالجودة الصادقة والسيطرة على العملية والصبر قبل النمو الكبير. القيم دي هي اللي هتوجه سامسونج لعقود قدام. والمحل الصغير اللي عليه 3 نجوم على اليافطة كان واخد أول خطوة عشان يبقى اسم عالمي. الستينات خلصت بتغيير كبير لسامسونج. المحل التجاري الصغير بقى دلوقتي شركة بتصنع منتجاتها بنفسها: سكر ونسيج، ودلوقتي كمان إلكترونيات، تلفزيونات أبيض وأسود وراديوهات وأجهزة منزلية أساسية بدأت تطلع من غرف التجميع الصغيرة بتاعت سامسونج. بس دي كانت مجرد البداية. تصنيع الإلكترونيات كان عالم مختلف تماما عن بيع السمك المجفف أو تصنيع السكر. كان أدق وأكثر تقنية وأكثر تنافسية. الشركة كانت على وشك إنها تدخل لعبة الأخطاء فيها ممكن تكون قاتلة لعلامتها التجارية. لما كنت تدخل أول مصنع إلكترونيات لسامسونج في أوائل السبعينات، كنت تشم ريحة زيت ودهان جديد ومعدن دافي. صفوف من طاولات العمل كانت مترتبة بشكل نظيف. على كل طاولة كان في أجهزة راديو وقطع غيار تلفزيونات وصناديق من مسامير صغيرة. عمال شباب بيلبسوا بالطو وكاب أبيض كانوا بيتحركوا بحذر، شبه الممرضات اللي في المستشفى.
كل قطعة كانت بتتراجع بالإيد، كل سلك بيتحط في مكانه بالظبط. غلطة واحدة ممكن تخلي المنتج كله يفشل. لي بيونج تشول قال حاجة بوضوح، قال مش هنكون الأسرع بس هنكون الأكثر حذراً. في الأيام الأولى مش كل حاجة كانت بتشتغل تمام، بعض التلفزيونات كانت بترجع بصورة مش واضحة، بعض أجهزة الراديو كانت بتعمل أصوات غريبة. بعد كام أسبوع بعض أبواب التلاجات ما كانتش بتقفل كويس. بدل ما يخفوا المشاكل، سامسونج عملت حاجة مختلفة. كانوا بيفتحوا المنتجات اللي بايظة على طاولة مخصوصة، المهندسين والعمال كانوا بيقفوا حواليها ويبصوا جواها ايه اللي حصل غلط. كانوا بيسألوا، كانوا بياخدوا ملاحظات، بيعيدوا تصميم الأجزاء، بيراجعوا الموردين. كل غلطة بقت درس، وببطء الدروس دي بدأت تشكل عقلية المصنع بتاعت سامسونج. بقت عادة إنك دايما بتحسن ودايما بتراجع ودايما بتسأل هل ممكن ده يكون أفضل؟ على منتصف السبعينات تلفزيونات وأجهزة سامسونج كانت بتتباع كويس في كوريا، بس ليه كان بيفكر أكبر. كان عارف إن الاختبار الحقيقي مش إنك تبيع في بلدك وبس، الاختبار الحقيقي هو إنك تصدر وتبعت منتجاتك لبلاد تانية وتكسب زباين هناك. فبدأت سامسونج تدور على فرص في آسيا والشرق الأوسط وأوروبا. التصدير ما كانش سهل، كل بلد ليها قواعدها المختلفة وأذواقها وتوقعاتها من الأسعار. على سبيل المثال بعض البلاد كانت بتفضل شاشات التلفزيون الأكبر، وبعضهم كان عايز أجهزة راديو بصوت أحسن للموسيقى، والتانيين كانوا عايزين موديلات أرخص بمميزات أقل. سامسونج كان لازم تتعلم إزاي تتأقلم مع كل سوق، ودي كانت مهارة جديدة، مش بس تصنيع منتجات لكن تصنيع المنتجات الصح للناس الصح. واحدة من أولى اللحظات الكبيرة لسامسونج جت لما ضمنوا صفقات عشان يوردوا تلفزيونات لأسواق آسيوية تانية. دي ما كانتش تلفزيونات فخمة، كانت موديلات بسيطة سعرها معقول، بتشتغل كويس وبتفضل قاعدة كتير. الأسعار كانت تنافسية، الزبون في بلد تانية كان ممكن يشتري تلفزيون سامسونج بسعر أقل بكتير من الماركات الأوروبية أو الأمريكية، وفي نفس الوقت ياخد جودة كويسة. الاستراتيجية دي نجحت، وسامسونج بدأت تبني سمعة، جودة كويسة بسعر عادل. ليه كان عارف إن الآلات لوحدها مش هتقدر تبني علامة تجارية عالمية، كان محتاج ناس عندها مهارة. فبدأت سامسونج تعين مهندسين شباب وتبعتهم بره عشان يتعلموا. بعضهم راح اليابان عشان يدرسوا تكنولوجيا التلفزيونات المتطورة، وبعضهم راح الولايات المتحدة عشان يتعلموا عن أشباه الموصلات، وبعضهم راح أوروبا عشان يدرسوا أتمتة المصانع. لما الناس دي رجعت دربوا غيرهم، وببطء قاعدة المعرفة بتاعت سامسونج كبرت. ما بقوش بس بيقلدوا أفكار، بدأوا يصمموا ويحسنوا أفكارهم الخاصة. في أواخر السبعينات وأوائل الثمانينات سامسونج ما وقفتش عند التلفزيونات والراديو، بدأوا يصنعوا غسالات وتلاجات وتكييفات ومايكروويف. كل خط إنتاج كان فيه تحدياته الخاصة. على سبيل المثال تصنيع تلاجة ما كانش بس عشان تبرد الأكل، كان عشان تحافظ على درجة الحرارة ثابتة وتكون موفرة للطاقة وتتأكد إنها هتفضل سنين من غير ما تبوظ. سامسونج كانت بتختبر كل منتج في ظروف مختلفة، طقس حار، طقس بارد، هوا مليان تراب، هوا رطب. لو اشتغل في كل الظروف دي كانوا بيطلعوه. بحلول أوائل الثمانينات سامسونج ما بقتش مجرد شركة كورية، كانوا ببطء بيتحولوا للاعب عالمي. بس ليه كان عارف الحقيقة، عشان يبقوا عالميين بجد لازم يسيطروا على التكنولوجيا مش بس التجميع. وده معناه إنهم يدخلوا عالم أشباه الموصلات اللي هي الرقائق الصغيرة اللي بتشتغل على الإلكترونيات. معظم الناس وقتها كانوا فاكرين إن دي فكرة مجنونة. تصنيع الرقائق كان غالي ومخاطره كبيرة ومسيطر عليه شركات يابانية وأمريكية كبيرة. بس ليه كان بيؤمن إن من غير ما يسيطروا على قلب المنتج سامسونج هتفضل دايما ورا. ففي سنة 1983 سامسونج خدت أول خطوة في تصنيع أشباه الموصلات. كان استثمار ضخم بيكلف ملايين الدولارات، وده خوف ناس كتير جوه الشركة. بس ليه كان عنده رؤية واضحة، قال لو ما دخلناش المجال ده دلوقتي هنندم للأبد. العمال كانوا بيفتكروا الأيام دي على إنها كانت صعبة بس مثيرة.
مصانع الرقائق الجديدة كانت بتشتغل تقريبا 24 ساعة في اليوم. الفنيين كانوا بيشتغلوا في غرف نظيفة وأماكن خاصة الهواء فيها متفلتر عشان مفيش ذرة تراب تلمس الرقائق الحساسة. كانوا بيلبسوا لبس كامل وجوانتيات وكمامات، كان شبه معمل علوم أكتر من ما هو مصنع. كل دفعة من الرقائق دي كانت بتتراجع مرة واتنين وتلاتة. الفشل كان شائع في البداية، بس ببطء نسبة النجاح اتحسنت. سامسونج بدأت تصنع رقائق كويسة بما فيه الكفاية عشان يبيعوها عالميا. بحلول منتصف الثمانينات اسم سامسونج بدأ يظهر في المجلات التكنولوجية بره، مش بس عشان تلفزيونات وتلاجات، لكن عشان قدراتهم المتزايدة في أشباه الموصلات. دي كانت الأساس لكل حاجة هتيجي بعد كده، الكمبيوترات والموبايلات وغيره. سامسونج اتحركت من مجرد كونها مصنع لكونها شركة تكنولوجيا، وثقافة التحسين والانضباط والمخاطرة الجريئة بقت جزء عميق من هويتهم. بحلول منتصف الثمانينات سامسونج ما بقتش مجرد شركة كورية، كانوا بيصنعوا تلفزيونات وتلاجات وغسالات ومايكروويف، والأهم من كده أشباه موصلات. العالم بدأ يلاحظهم، لكن جوه الشركة كان في مشكلة كبيرة. أيوة منتجات سامسونج كانت بتتباع، وأيوة كانوا بيتوسعوا، بس مقارنة بالماركات اليابانية زي سوني وباناسونيك وشارب، سامسونج كانت لسه بتتشاف على إنها رخيصة بس مش فخمة. زباين كتير في بلاد تانية كانوا بيفكروا منتجات سامسونج بتشتغل بس مش بجودة المنتجات اليابانية. ده كان خطر. بمجرد ما الناس تفكر إن علامتك التجارية جودتها قليلة، بيبقى صعب إنك تغير رأيهم. ولو عايز تنافس عالميا، اسمك لازم يعني التميز مش بس سعر معقول. لي بيونغ شول فهم ده، بس في سنة 1987 اتوفى. القيادة راحت لابنه لي كون هي. الراجل ده هيغير كل حاجة. لي كون هي ما كانش صوته عالي أو بيتباهى، كان هادي وملاحظ ومركز بشكل ما يتصدقش. كان بيؤمن إن مستقبل سامسونج بيعتمد على تغيير ثقافتها من جوه. في أوائل التسعينات سافر حوالين العالم عشان يشوف إزاي الشركات التانية بتشتغل. زار محلات في أوروبا ومصانع في اليابان ومراكز التكنولوجيا في أمريكا، واللي شافه هناك صدموا جدا. في أماكن كتير منتجات سامسونج كانت بتتحط على الرفوف اللي تحت خالص في المحلات، حرفيا تحت مستوى عين الزباين. في نفس الوقت ماركات زي سوني كانت في أفضل الأماكن، معروضة بفخر وبأسعار غالية. لي كون هي كان عارف إن ده ما ينفعش يكمل، كان لازم يحول سامسونج لعلامة تجارية عالمية فخمة. في يونيو 1993 لي كون هي نادى كبار المديرين التنفيذيين بتوعه لفندق في فرانكفورت بألمانيا. كانوا متوقعين اجتماع عمل قصير، لكن خدوا مناقشة ماراثون استمرت 10 أيام. ليه اتكلم بحماس: غيروا كل حاجة ما عدا زوجاتكم وأطفالكم. الجملة دي بقت معروفة باسم إعلان فرانكفورت، اللحظة اللي بدأت فيها ثورة الجودة في سامسونج. قال لهم بطلوا تركزوا على الكمية وبس، ركزوا على الجودة فوق كل شيء. لو المنتج مش الأفضل ما تطلعهوش، لازم نقود مش نتبع. ده ما كانش مجرد كلام، هو نفذ ده بالفعل. بعد إعلانه بفترة قصيرة سامسونج أطلقت خط إنتاج جديد من الموبايلات. كانت بتتباع كويس في كوريا، بس ليه اكتشف إن في عيوب كتير: مشاكل في البطارية وشاشات وحشة وإشارات ضعيفة. كان غاضب جدا، أمر ب150 ألف تليفون معيب إنه يتحرق قدام الموظفين. الكلام ده حصل سنة 1995 في مصنع سامسونج. العمال كانوا بيتفرجوا على موبايلات وهي بتترص وبتتكسر بالشاكوش وتولع بالنار. الدخان طلع في السماء. ليه وقف هناك ساكت، متأكد إن الكل فهم سامسونج عمرها ما هتقبل بجودة سيئة تاني. الموضوع ما كانش بس عن الموبايلات، كان عن تغيير عقلية الشركة كلها. بعد فرانكفورت سامسونج استثمرت بشكل كبير في التدريب. المهندسين اتعلموا تقنيات تصنيع متطورة، المصممين درسوا الاتجاهات العالمية، عمال المصانع اتعلموا طرق صارمة للتحكم في الجودة. حتى المديرين اتبعتوا بره عشان يفهموا الأسواق العالمية.
ده كان مكلف، ملايين الدولارات اتصرفت على التعليم بدل التصنيع، بس ليه كان عارف إن ده هيؤتي ثماره. بحلول منتصف التسعينات التغييرات بدأت تبان نتائجها. تلفزيونات سامسونج كانت بتكسب جوائز في التصميم، أشباه الموصلات بتاعتهم كانت بتتحول لأفضل ما في العالم. بدأوا يبيعوا أجهزة منزلية فخمة ممكن تقف جنب المنتجات اليابانية في الجودة. في 1996 سامسونج دخلت سوق الموبايلات بجدية. الموبايلات الأولى دي كانت بسيطة مقارنة بموبايلات النهاردة، كبيرة وبشاشات صغيرة وأزرار حقيقية، بس كانت موثوقة والزباين بدأت تلاحظ. بعد كده جت كارثة الأزمة المالية الآسيوية اللي ضربت سنة 1997. العملات انهارت، شركات كتير فلست، ناس كتير فقدت وظائفها. سامسونج اتضربت جامد، ديونها زادت والشركة كان لازم تقلل التكاليف بسرعة. لي كون هي خد قرارات صعبة، باع شركات ما بقتش جزء أساسي من أعمالهم، ركز على الإلكترونيات والهندسة والكيماويات، المناطق اللي فيها أكبر إمكانية للنمو. آلاف الموظفين اتسرحوا، بس اللي فضلوا اتضربوا بشكل أصعب. الأزمة دي بقت نقطة تحول تانية أجبرت سامسونج إنها تكون مرنة وفعالة وأذكى من أي وقت فات. بحلول نهاية التسعينات سامسونج نجحت وطلعت أقوى، ما بقوش مجرد ماركة بديلة رخيصة، كانوا بيتحولوا لمنافس جاد لأكبر الأسماء في الإلكترونيات، وأشباه الموصلات بتاعتهم بقت عالمية. تلفزيوناتهم كانت بتكسب جوائز عالمية، وموبايلاتهم بدأت تاخد اهتمام بره كوريا. سامسونج كانت داخلة القرن الجديد مستعدة للمعركة. الأزمة المالية الآسيوية هزت أساسات سامسونج. المصانع اللي كانت بتشتغل ليل ونهار بقت أبطأ، وبعض المشاريع اتلغت، العمال مشوا وقلوبهم مكسورة. بس لي كون هي شاف الأزمة بشكل مختلف. بالنسبة له دي ما كانتش مجرد جرح، دي كانت جرس إنذار. لو سامسونج عايزة تبقى لا تقهر لازم تبقى أقوى من أي وقت فات، وده كان معناه حاجة واحدة بس، معناه التركيز. سامسونج كان ليها وجود في صناعات كتير، بناء وتأمين وتجارة وغيره. ليه خد قرار جريء، قال ما نقدرش نكون الأفضل في كل حاجة، لكن لازم نكون الأفضل في حاجة. اختار 3 مجالات عشان يسيطر عليها: الإلكترونيات وهي الموبايلات والتلفزيونات والأجهزة المنزلية، والهندسة وهي البنية التحتية والصناعات التقيلة، والكيماويات وهي مواد التكنولوجيا والتصنيع. كل حاجة تانية اتقفلت أو اتدمجت. ده كان قرار مؤلم، بعض أجزاء الشركة كانت موجودة لعقود، بس التركيز ده هو السبب اللي خلى سامسونج بعد كده تقف كتف بكتف مع أكبر الماركات العالمية. في الوقت اللي الزباين عرفت سامسونج بتلفزيوناتها وأجهزتها المنزلية، كان بيحصل حاجة أقوى بكتير وبهدوء. سامسونج كانت بتتحول لعملاق في أشباه الموصلات، الرقائق الصغيرة اللي جوه الكمبيوترات والكاميرات، وفي الآخر الموبايلات. رقائق الذاكرة زي الدي رام NAND فلاش كانت ذهب عالم التكنولوجيا، كل جهاز كان محتاجها. وهنا كانت العبقرية، سامسونج ما كانتش بس بتصنع رقائق لنفسها، كانوا بيبيعوها للكل حتى للمنافسين. لو كنت بتشتري لابتوب من ديل أو كاميرا من كانون، كانت في الأغلب سامسونج هي اللي صنعت الذاكرة اللي جواها. ده ادى لسامسونج مليارات الدولارات في الإيرادات، وسيطرة على واحدة من أغلى وأهم أجزاء الإلكترونيات، وكرسي على طاولة مع أكبر شركات التكنولوجيا في العالم. بحلول أوائل الألفينات سامسونج كانت بقت صانع رقائق الذاكرة رقم 1 على الأرض، في الوقت اللي مخ الإلكترونيات كان في الرقائق والشها كان في الشاشة، وسامسونج كانت عايزة تمتلك ده كمان. في التسعينات معظم التلفزيونات والشاشات كانت صناديق كبيرة وضخمة بشاشات إزاز، بس تكنولوجيا جديدة اللي هي ال LCD اللي هي الكريستال السائل كانت بتظهر، رفيعة وخفيفة وواضحة. المشكلة إنها كانت غالية، شركات كتير اترددت إنها تستثمر فيها كتير، لكن سامسونج ما عملتش كده. بنت مصانع LCD ضخمة وراهنت إن في يوم من الأيام كل شاشة في العالم هتبقى مسطحة. بحلول 2005 سامسونج كانت رائدة عالمية في لوحات ال LCD،
مش بس لمنتجاتهم، شركات تانية كانت بتشتري شاشاتهم كمان. حتى المنافسين ساعات كان بيبقى جواهم سامسونج من غير ما يظهروا الاسم. في الوقت اللي سامسونج كانت بتكسب في رقائق وشاشات، كان في ساحة معركة لسه نتائجها مش مضمونة: الموبايلات. نوكيا وموتورولا كانوا الملوك، كان عندهم تصميم وموثوقية ووصول عالمي. سامسونج كانت بتتشاف على إنها كويسة، موبايلاتها كانت بتشتغل بس ما كانتش مثيرة. ده بدأ يتغير في أوائل الألفينات. سامسونج بدأت تعمل موبايلات شكلها أحسن وإحساسها في الإيد أفضل، ودخلت مميزات جديدة. سامسونج تي 100 اس جي اتش في 2002 كان تغيير جذري. كان واحد من أول الموبايلات بشاشة ألوان زاهية ومختلفة عن الشاشات الخضراء الباهتة اللي الناس كانت متعودة عليها. فجأة سامسونج ما بقتش بس بتتبع، كانوا بيضيفوا أناقة على تكنولوجيتهم. بس لي كون هي كان عارف حاجة مهمة: في السوق العالمية صورة العلامة التجارية قوية قد التكنولوجيا بالظبط. في 2002 سامسونج أطلقت هوية علامة تجارية جديدة، لوجوهات واضحة، إعلانات أنيقة، رعاية لأحداث كبيرة زي الأولمبياد. الرسالة كانت واضحة: سامسونج ما بقتش الخيار اللي سعره معقول، بقت علامة تجارية تكنولوجية فخمة. منتصف الألفينات جاب عاصفة في عالم الموبايلات. الشركات بدأت تجرب الشاشات التاتش والإنترنت على الموبايلات ومميزات شبه التطبيقات. سامسونج اختبرت موبايلات ذكية بدائية بأزرار ومناطق تاتش صغيرة، ما كانتش مثالية بس علمت سامسونج إزاي تتعامل مع بطاريات أكبر وإنترنت الموبايل وتصميم واجهة التاتش. بعدها في 2007 أبل رمت قنبلة الآيفون. صناعة الموبايلات كلها اتهزت. بعض الماركات ضحكت عليه وبعضها حاول يقلده بشكل سيء جدا، وكتير اختفوا. سامسونج ما ضحكتش لكن استعدت. في 2009 سامسونج أطلقت أول موبايل جالاكسي بتاعها، بيستخدم نظام أندرويد بتاع جوجل. دي كانت أول خطوة حقيقية ليهم في الموبايلات الذكية الحديثة. القفزة الكبيرة جت في 2010 مع الجالاكسي اس. كان عنده شاشة أوليد كبيرة، حاجة آبل ما كانش عندها لسه. جسم رفيع وأنيق، معالج قوي، وقائمة متزايدة من التطبيقات. جالاكسي اس ما كانش بس بينافس الآيفون، هو كان بيقدم حاجة مختلفة: اختيار، أحجام مختلفة، أسعار مختلفة، بس لسه جودة فخمة. وده كان سر سامسونج. في الوقت اللي آبل ركزت على موديل أو اتنين، سامسونج ادت الزباين خيارات. طيب ليه 2010 كان سنة مهمة؟ لأن بحلول 2010 سامسونج كانت واقفة على 3 أعمدة ضخمة: الرقائق وهي الذهب الغير مرئي اللي بيشغل الأجهزة في العالم كله، والشاشات وهي وش الإلكترونيات الحديثة اللي بيورد للعالم، الموبايلات وده الجهاز اللي في جيب كل شخص ودلوقتي باسم سامسونج عليه. الشركة كانت اتحولت من مجرد تابع لصانعة اتجاهات، ومن رخيصة لفخمة، ومن الناجية من الأزمة لقائدة الصناعة. بس المعركة الحقيقية كانت لسه بتبدأ. دعاوى قضائية مع أبل، وكارثة النوت 7 والموبايلات القابلة للطي، وسباق عالمي للسيطرة على ال5G. بحلول 2010 سامسونج كانت طلعت لمكانة ناس كتير كانت فاكراها مستحيلة من سنين. ما بقوش مجرد ماركة تلفزيونات ولا مجرد صانع رقائق، بقوا قوة تكنولوجية كاملة. كان عندهم رقائق في ملايين الأجهزة، كانوا بيصنعوا ألمع الشاشات في الصناعة، ودلوقتي بقوا لاعب جاد في سوق الموبايلات. بس النجاح عمره ما بيكون نهاية الرحلة، هو بداية لتحديات أكبر. لما سامسونج جالاكسي اس نزل في 2010 بعت رسالة واضحة: سامسونج ما بقتش خايفة من آيفون أبل تاني. الموبايل كان رفيع، الشاشة الأوليد كانت سطحة وملونة بتخلي الفيديوهات والصور تنط كده من الشاشة، كان سريع وسلس، والأهم من كده ممكن يتخصص. الآيفون بتاع أبل كان أنيق بس محدود في التخصيص. جالاكسي اس ادى للمستخدمين خيارات، خلفيات، ويدجتس، وأحجام شاشات مختلفة.
دي كانت بداية سلسلة جالاكسي، علامة تجارية جوه العلامة التجارية. كل سنة بعد كده سامسونج كانت بتنزل موديلات جالاكسي جديدة، ما كانتش مجرد تحديثات بسيطة، كانت خطوات كبيرة لقدام. شاشات أكبر قبل ما الشاشات الكبيرة تبقى موضة، كاميرات أحسن قبل ما الناس تطلبها، مقاومة للمياه قبل كتير من المنافسين. سامسونج كانت اتعلمت حاجة من أيام الإلكترونيات الأولى: لو عايز تكسب خليك سابق في المميزات، مش بس بتواكب المنافسين بتوعك. مع المنافسة الكبيرة بيجي نزاع كبير. في 2011 أبل رفعت قضية على سامسونج بتهمة إنها بتنسخ تصميم الآيفون. المعركة فضلت سنين في بلاد كتير، وكل طرف كلفته مئات الملايين من الدولارات في أتعاب المحامين. المحاكم كانت مليانة بالمحامين ماسكين موبايلات كدليل. وسائل الإعلام حولتها لمسلسل درامي تكنولوجي عالمي. سامسونج ما استسلمتش، رفعوا قضية على أبل بتهمة التعدي على براءات الاختراعات بتاعتهم. في الوقت اللي المحامين بيتخانقوا، مهندسين سامسونج كانوا بيكملوا شغل على الجالاكسي اللي بعده. الحرب القانونية ممكن تكون كانت مشتتة، بس في نظر الجمهور كان معناها حاجة واحدة: سامسونج بقت في نفس مستوى أبل. في 2012 سامسونج ما كانتش بس بتنجو في سباق الموبايلات الذكية، كانوا بيقودوه. جالاكسي S3 كان نجاح عالمي، كان في كل مكان، باع أكتر من 70 مليون وحدة. بالنسبة لناس كتير ده كان أول موبايل ذكي ليهم، كان قوي بس متاح، أنيق بس عملي. وعلى عكس أبل، سامسونج قدمت تشكيلة واسعة من الموبايلات، من الموديلات اللي سعرها معقول للموديلات الفخمة الرائدة. ده سمح لهم يوصلوا لمليارات الناس، مش بس السوق الغالي. في 2011 سامسونج عملت حاجة الناس كانت فاكراها مجنونة: أطلقوا جالاكسي نوت. كان ضخم وقتها بشاشة 5.3 إنش، في الوقت اللي معظم الموبايلات كانت حوالي 3.5 بوصة. جه معاه قلم اسبن، حاجة الناس كانت فاكراها قديمة. النقاد ضحكوا، قالوا إنه كبير قوي على إنه يكون موبايل، بس الزباين حبوه. كان هجين كده ما بين الموبايل والتابلت. فنانين ورجال أعمال وعشاق التكنولوجيا استقبلوا الشاشة الكبيرة. خط نوت بقى واحد من أكبر نجاحات سامسونج. في الوقت اللي الكل كان شايف موبايلات سامسونج وتلفزيوناتها المبهرة، معظم الناس ما كانتش عارفة سر تاني: سامسونج كانت بتورد أجزاء أساسية لشركات تانية. كانوا بيبيعوا الشاشات الأوليد لماركات موبايلات تانية، ومعالجات لشركات زي أبل، ورقائق ذاكرة لكل عمالقة التكنولوجيا تقريبا. ده كان معناه إن حتى لو شخص اشترى جهاز لمنافس، ممكن سامسونج لسه تكسب منه فلوس. كان ده شبه إنك تكون الشيف لكل الصناعة، مش بس بتدير مطعمك الخاص. بحلول 2015 تصميمات سامسونج كانت اتطورت. جالاكسي S6 قدم بناء فاخر من الزجاج والمعدن. جالاكسي S7 كمل مقاومة المياه وأداء الكاميرا. النقاد قالوا إن S7 كان أفضل موبايل ذكي في العالم في وقته، والمبيعات كانت ضخمة. سامسونج كانت على قمة العالم. بعدين جت 2016 وواحدة من أكبر الأزمات في تاريخ سامسونج: جالاكسي نوت 7. كان المفروض يكون تحفتهم الفنية، قوي أنيق بمميزات متقدمة، بس بعد فترة قصيرة من إطلاقه بدأت تجيلهم تقارير: بعض الأجهزة كانت بتولع بسبب عيوب في البطارية، الرحلات الجوية منعت الموبايل ده، قنوات الأخبار كانت بتعرض لقطات لأجهزة محروقة. وخد عندك بقى كمية نكت انتشرت على الإنترنت. سامسونج حاولت تسحب وتستبدل الموبايلات بنسخ آمنة، بس حتى بعض النسخ البديلة ولعت. في الآخر سامسونج ما كانش عندها خيار غير إنها تلغي نوت 7 بالكامل. ده كلفهم أكتر من 5 مليار دولار خسائر، والأسوأ إن سمعتهم كانت في خطر. سامسونج ردت بسرعة، اعتذروا علنا، أطلقوا اختبار سلامة جديد للبطارية من 8 نقاط، وبقوا أكتر شفافية بخصوص اختيار الجودة. وعدوا إنهم يرجعوا الثقة، مش بالكلام لكن بالفعل. الموديل اللي بعده من نوت
اللي هو جالاكسي نوت 8 في 2017 كان نجاح. ده ورى إن سامسونج تقدر تتعافى من كارثة أقوى من الأول. بين 2017 و 2018 موبايلات سامسونج الرائدة اللي هي جالاكسي S8 و S9 ونوت 9 قدمت شاشات انفينيتي ديسبلاي من غير حواف، وزجاج منحني من الحافة للحافة، وكاميرات محسنة بتعمل سحر في الإضاءة القليلة. سامسونج ما بقتش بس بتنافس أبل في بعض المجالات، كانوا بيقودوا الصناعة. كارثة نوت 7 كان ممكن تنهي سيطرة سامسونج. شركات كتير عمرها ما بتتعافى من فشل علني زي ده، بس رد سامسونج وسحب المنتجات السريعة وإصلاحات الأمان والتصميمات الأفضل حول نقطة ضعف لدليل على قوتهم. الزباين شافوا شركة مستعدة إنها تعترف بأخطائها وتصلحها. وعشان كده بحلول 2018 سامسونج لسه كانت بتحتفظ بلقب أكبر صانع للموبايلات الذكية في العالم. في نهاية 2018 سامسونج كانت واقفة شامخة، نجت من الكوارث وهزمت عمالقة وأثبتت إنها تقدر تقوم تاني من أي سقوط. كانوا أكبر صانع للموبايلات الذكية في العالم، وقائد في التلفزيونات والرقائق والشاشات. بس عالم التكنولوجيا مش بيقف، لو وقفت اللحظة شخص تاني هيحل محلك. سامسونج عرفت ده، وكان لازم يفكروا أبعد من النهاردة. 2019 ما كانش مجرد سنة عادية، كانت بداية سباق تكنولوجي جديد. شبكات ال 5G وعدت بإنترنت أسرع من أي حاجة قبل كده. الذكاء الصناعي كان بيتحول لجزء من الحياة اليومية، وسامسونج كانت عايزة تطلق حاجة محدش تاني اتجرأ عليها. لسنين مهندسين في معامل سامسونج السرية كانوا شغالين على شاشات قابلة للطي. كانوا عايزين موبايل ممكن يتطوي زي الكتاب، يديك جهاز صغير في جيبك بس شاشة بحجم التابلت لما يتفتح. في أوائل 2019 أخيراً وروا العالم سامسونج جالاكسي فولد. كان شكله شبه الخيال العلمي وتحول لحقيقة، بس كان في مشكلة. قبل إطلاقه على طول مراجعين لقوا مشاكل في شاشة الطي. بعض الشاشات باظت بعد كام يوم بس من الاستخدام. كانت كابوس سامسونج ما كانتش عايزاه، إحراج علني تاني بالظبط لما كانوا لسه بيثبتوا قوتهم بعد أزمة النوت 7. سامسونج أخرت الإطلاق وصلحت المشاكل وأطلقت نسخة محسنة بعد شهور. كانت رسالة واضحة: مش هنتسرع، مش هنستخبى، هنعمله صح. في الوقت اللي كانوا بيشتغلوا على الموبايلات القابلة للطي، سامسونج كانت بتسبق في تكنولوجيا ال 5G. أطلقوا بعض من أول الموبايلات الذكية 5G في العالم، وساعدوا في بناء معدات الشبكات ال 5G في بلاد كتير. ده ما كانش بس عشان فيديوهات يوتيوب أسرع، كان عشان يشغل عربيات ذاتية القيادة وعمليات جراحية عن بعد ومدن ذكية. بسيطرتهم على الأجهزة والبنية التحتية، سامسونج ضمنت دورها في مستقبل الاتصالات العالمية. سامسونج ما ركزش بس على الموبايلات، فضلوا يسيطروا على قطاعات تكنولوجية تانية. تلفزيونات بتوصل ل 8K وتكنولوجيا الكيوليد، وتصميمات رفيعة قوي ورقائق بتورد الذاكرة والمعالجات لأكبر الماركات في العالم. أجهزة منزلية، تلاجات ذكية، غسالات بذكاء صناعي، وأجهزة منزلية متصلة ما بقوش مجرد شركة موبايلات، بقوا نظام متكامل، شبكة من المنتجات بتشتغل مع بعض من مطبخك لمكتبك لعربيتك. في 2020 جائحة الكوفيد هزت العالم. سلاسل التوريد باظت، المصانع قفلت، شركات كتير انهارت. سامسونج واجهت تحديات ضخمة: إنها تحافظ على العمال في أمان، وتأمن قطع غيار للأجهزة، وتتأقلم مع الارتفاع المفاجئ في الطلب على الإلكترونيات المنزلية. الناس بقت محتاجة موبايلات أفضل لمكالمات الفيديو، وتلفزيونات أكبر للترفيه في البيت، ولابتوب وتابلت علشان الشغل والدراسة عن بعد. سامسونج حولت أولويات الإنتاج بسرعة عشان تلبي الاحتياجات دي. وروا مرة تانية إن السرعة والمرونة بتكسب في الأزمات. بعد ما صلحوا مشاكل الموبايلات القابلة للطي الأولى، سامسونج عملتها بجد.
أطلقوا جالاكسي زي فليب وجالاكسي زي فولد 2، تصميمات أكتر أناقة وأقوى وأكتر موثوقية. زي فليب كان بيتفتح زي الموبايلات القديمة بس بشاشة تاتش حديثة. الزي فولد كان بيتفتح زي الكتاب لتابلت صغير. النقاد مدحوا سامسونج علشان حولت فكرة فيها مخاطر لفئة جديدة من الأجهزة. فجأة ماركات تانية كمان بقت عايزة تعمل موبايلات قابلة للطي، بس سامسونج كانت خلاص خدت الصدارة. ورا الكواليس بيزنس أشباه الموصلات بتاع سامسونج كان أكبر من أي وقت فات. ما بقوش بس بيعملوا رقائق ذاكرة، كانوا بينتجوا معالجات متطورة بتنافس انتل وتي اس ام سي. الرقائق دي كانت بتشغل كل حاجة من الموبايلات الذكية للسيرفرات اللي بتشغل الإنترنت. حتى الشركات اللي بتنافس سامسونج في الموبايلات كانت بتشتري رقائق وشاشات من سامسونج. دي كانت الاستراتيجية المطلقة. لو ما بعنا لهمش الجهاز هنبيع لهم الأجزاء اللي صنعوه بيها. سوق الموبايلات كان اتغير. ماركات صينية زي هواوي وشاومي وأوبو كانوا بيطلعوا بسرعة. أبل لسه كانت منافس قوي، بس سامسونج فضلت محافظة على مكانتها من خلال الابتكار المستمر. تشكيلة واسعة من الأسعار، من الموبايلات الاقتصادية للموبايلات الفاخرة، وخدمة ما بعد البيع قوية وتواجد عالمي. اتأكدوا إن موبايل سامسونج ممكن يتلاقى في أي بلد تقريبا على الأرض. في السنين الأخيرة سامسونج كمان ركزت على المسؤولية البيئية. قللوا التغليف البلاستيك واستثمروا في برامج إعادة التدوير، وطوروا منتجات موفرة للطاقة. حتى أنهم عملوا برامج لإعادة استخدام قطع غيار الموبايلات القديمة عشان يصنعوا بيها أجهزة جديدة. ده مش بس عشان ينقذوا الكوكب، ده عشان يبنوا ثقة مع الجيل الجديد من الزباين اللي بيهتموا بالاستدامة. لما هنبص لورا هنلاقي إن قصة سامسونج هي كورس كامل في المرونة، النجاة من الحرب والأزمة المالية وكوارث المنتجات، التأقلم، التحرك من تجارة السمك المجفف لصناعة الموبايلات القابلة للطي، الرؤية، الاستثمار في الرقائق والشاشات والشبكات قبل ما غيرهم يشوف قيمتها، الجودة من حرق الموبايلات المعيبة لبناء اختبارات أمان عالمية. دلوقتي سامسونج ما بقتش مجرد شركة، بقت إمبراطورية عالمية. بيقودوا في الموبايلات الذكية والتلفزيونات ورقائق الذاكرة والشاشات والأجهزة المنزلية. هم في جيبك وفي أوضة المعيشة بتاعتك وفي مكتبك وحتى في عربيتك. منتجاتهم بتلمس حياة مليارات الأشخاص كل يوم، ورحلتهم بتوري حقيقة واحدة: العظمة بتيجي من شجاعة التغيير والإرادة إنك تكمل لقدام مهما حصل. ده المكان اللي قصة سامسونج فيه دلوقتي، ده المكان اللي قصتهم بتوصل للحاضر، بس مستقبلهم لسه بيتكتب في كل ابتكار وكل شاشة وكل شريحة وكل حلم يتجرأوا يجروا وراه. هنا نكون وصلنا لنهاية رحلة سامسونج المذهلة، من محل صغير بيبيع سمك مجفف سنة 1938 لإمبراطورية تكنولوجية عالمية بتلمس حياة المليارات. النهاردة قيمة سامسونج أكتر من 350 مليار دولار، وإيراداتهم السنوية بتعدي 200 مليار دولار. هم مش مجرد شركة، هم رمز لإيه اللي الرؤية والشجاعة والمرونة ممكن تبنيه. قصتهم مش بس عن البيزنس، هي عن الروح البشرية، هي عن إنك ما تستسلمش أبدا حتى لما العالم كله يبان ضدك، هي عن إنك تعمل أخطاء وتعترف بيها وترجع أقوى من الأول. رحلة سامسونج بتعلمنا إن حتى البذرة الصغيرة اللي بتتزرع بعناية ممكن تكبر لشجرة بتلمس السماء. بتورينا إن النجاح الحقيقي مش في تجنب المشاكل، لكن هو في إزاي تواجهها. لو عجبكم البودكاست ده ما تنسوش تعملوا لنا لايك وتعملوا شير للقناة وتسمعونا دايما، ونستناكم في البودكاست اللي جاي.